السلام عليكم، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم كما وعدتكم جبت لكم الوصفة تاع الخفاف، خفاف سهل، وصفه كما قال الواحد ما بدعتش عندي، ولكن وصفه سهلة. شوفوا كيش راهي تنبل الشهي بلا ما نعجنوه بلا والو، يعني vraiment جينا خفاف الله يبارك. شوفوا كيش راهو يتنبل، شوفوا يعطيها الصحة اللي عجناتو. alors bien sûr كيما قلت لكم ماشي معجون، ويا تشوفوا معايا المقادير واش نسحقوا في هاد الوصفة. هنا ماذا بينا نديروا دقيق يكون رطب، في تركيا ما عنديش، درت دقيق متوسط، mais الاحسن يكون رطب. 2.5 كيسان دقيق، 2.5 كيسان فرينه، مغرفه ونص تاع الخميره الخبز، مغرفه قهوة السكر، الملح، والسانوج اللي يحب يدير سانوج ولا زبيب ولا اي حاجة. وبطبيعة الحال ما ننساوش المادة الأساسية اللي هي الماء يكون شوية دافي. هنا نبداو بالدقيق تاعنا، نديرو 2.5 كيسان تاع الدقيق، نديرو نص كاس فرينة، السكر، ونزيدو نديرو الخميرة، ونديرو 2.5 كيسان تاع الماء دافي. هنا لازم نديرو le bras تاع voilà le bras plongeant، لازم نضربوه لمدة دقيقة حتى 2 دقائق، voilà حتى ل2 دقائق نتحصلوا على هذا القوام. نخليوه يريح لمدة 15 دقيقة ونرجعوا ليه، نديروا الملح، نديروا السانوج. تحبوا ديروه في ال pétrin ب le crochet تخلطوه، تحبوا ديروه في la terrine ب la maryse تخلطوه بالمغرفه normal. donc ما يسحقناش العجينة، راني نخلط برك. هنا زدت كملت الفرينة، كملت الملح، والملح يعني الفرينة كملت 2 كيسان اللي قعدوا لي، ونخليوه يخمر، نعطيو وقته تاع الخميره حتى وين نشوفوه il a doublé le volume. شوفوا القوام تاعو. هنا بعد ما خمر لي الخفاف ديالي قاعدة ندير في هادوك les boules تاعي كي تاع المسمن، ولكن يجوا شوية كبار على تاع المسمن. voilà ديما بطبيعة الحال ندهنوا السنيوه تاعنا بالزيت ولا حاجة اللي نحطوه فيه. هنا ما نخليوه يخمر ما حتى حاجة. هنا نديرو المقله تسخن، ورانا نديرو في تسخن بنار شوية يعني متوسطه، ورانا نديرو في les boules تاعنا تاع العجينة. كي نكملوهم كاملين نبداو نقليو، نحكموا الحبة كيما راكم تشوفوا فيا، نحلها قد ما نقدر هكذا، نجرب ندير الشكل دائري باش تجينا الحبة شابه. voilà ونحط الحبة تاعي من يعني ما ندير له الزيت من الفوق ما حتى حاجة، نخليها تزيد تخمر في شوية زيت، يعني نخليها تخمر يعني في الزيت شوية حوالي نص دقيقة هكذاك، ومن بعد نبدا نرمي عليها الزيت الله الله، وتبدا تتنبل وتبدا تجي شابه. voilà هنا من الأحسن نديرو يعني دقيق يكون تاع العجين. voilà ونذكركم هذا ماشي سفنج، ماشي تاع الفارينه برك. voilà donc البنه تاعو طبعا اخر سبحان الله العظيم، يعني بنتو بنت زمان. Voilà après ماشي معجون ما حتى حاجة، وصفه سهلة كيما راكم تشوفوا راهو يتنبل الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. voilà ونقلبوه الجهة الاخرى ونزيدو نرميولو الزيت يزيد يطيب شوية ونقطروه. voilà وهنا النتيجة ولا voilà نتيجة la vidéo تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه واحد البنه جا واش نقول لكم صدقوني، والداخل يعني في الوسط تاعو ما يجيش يابس، يجي légèrement croustillant. شوفوا كيش راه، راني قلبته لكم كامل باش تشوفوا، يجي طري خفيف بنين. جربوا هاد الوصفة هذه وما تندموش عليها. هنا ما بقى لي غير نقول لكم ما بقى لي غير نبقيكم بسلامه ونقول لكم من المزيد من الوصفات بحول الله. السلام عليكم، في امان الله، Allah'a emanet olun، görüşürüz، سلام.